خاوتي راهي متوفرة بضاعة نقيه، بضاعة تاع électroménager، surtout خاوتي البضاعه، الناس اللي جاو وصاو على السلعه. دوك نوريه، كاين الاخت اللي موصتنا على ال porte-pain، وفرنا لك meilleur modèle بسعر استثنائي. بلا ما ننساو défroisseur اللي كتستنى فيه الاخت بفارغ الصبر، calor، وفرتو لك ب prix ناقص ب 500 الف على واش كنتي تستني، الله يبارك. وراهي كاينه بضاعه. سما خاوتي نوريكم البضاعه، واي حاجة تبقى في خاطرك ما تصيبيهاش، ارواحي نوفروها لك في اقرب وقت باذن الله باقل الاثمان. ونوريكم الله يبارك شو وفر جديد. وفرنا كوكوكوطا ساب، اخر ما انتج، هذه في ال Chef Plus، توفرت في ال huit litres، الله يبارك. هذه اخر ما راه يدور، الله يبارك، في الكوكوطا ساب. الموديل القديم حبات توالى وجبناهم بالتحليل، الله يبارك، راهي متوفرة في ال 10 لتر. Blender Moulinex في l'original، صناعة الفرنسيه، وفرنا في الموديل اللي يجوا معاه زوج. سما هذه خاوتي تتنحى منا، تتبلاصه في بلاصة الطاس، راهي متوفره. و en même temps خاصو blender وحده، راهو متوفر. الخاوه اللي كتحوس لل robuste راهو توفر، الله يبارك، و la quantité راهي كاينه. كيما جبنا لكم séchoir modèle جديد طاليان في ال quantité، حاجة ما شاء الله وسعر استثنائي، 385 الف فقط. و en même temps راهي متوفرة سلعه كبيرة تاع électroménager، ونخدموا غير البضاعة الاصلية فيها، الله يبارك. سما اللي تديها تدعينا عليها بالخير، ماشي ترديها لنا، الله يبارك. La quantité و la qualité، بسم الله ما شاء الله. مرحبا بكم خاوتي.